الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا بك عطاء حسابا بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله أحسنت حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله أحسنت طيب الله أنفسك بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا ما شاء الله أحسنتم يا أستاذ بارك الله فيك يا أستاذ. الله يفتح ما عليك شاء الله. جميل ما شاء الله الله يرزقك. صلى عليه حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا
جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. جميل يا أستاذ، يفتح عليك. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا ما شاء الله أحسنت. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جميل يا أستاذ، يفتح عليك. طيب الله. جميل. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. نعم ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جميل جميل. جميل ما شاء بسم الله. الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله والقمر إذا تلاها الله الله الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا
والسماء وما بناها الله. كلام جميل يا أستاذ ما شاء الله. أحسنتم طيب والله. ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها جميل يا ما شاء الله. أستاذ. ما طيب شاء الله الله. أنفسكم. يفتح عليك. نعم جميل ما شاء الله. ما شاء الله. سم. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها ما شاء الله. ما شاء الله. نعم قد أفلح من زكاها الله. وقد خاب من دساها الله. وقد خاب من دساها الله الله الله. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها شغال يا زلمة. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله